كازان ديبي، ان شاء الله نكون نطقتها بالصحيح. ترند موجود على ال réseaux sociaux توا، حلو تركي ياسر بنين، مكونات بسيطة. تبعوني نحضروها مع بعضنا. باش نبدا بالمهلبيه، حطيت زوز مغارف فرينه وزوز مغارف نشا، وباش نحط مغرفتين سكر، والسكر يبقى حسب الذوق، تنجموا تزيدوا. جتني معتدلة. زدت اصفر بيضة، وباش نزيد زوز كيسان حليب، ونزيدوا الفانيليا اذا تحبوا، ولا تعملوا الماء زهر في الاخر كيف تطيب. صبيتها في الكسرونه ونحطها تطيب على نار متوسطه. كملت زدتها مغرفه زبدة، ونبقى نحرك حتى لين تطيب ونتحصلوا على المهلبيه. كيف طابت زدتها الماء زهر وزيدها بنه على بنه ونخليها على جنب. خديت مقلة دهنتها بشوية زبدة ونحط فيها مغرفتين سكر، تنجموا تعملوا سكر محور، ونحطوه على الغاز باش يتكرمل، وهذا قلب لكم انتوما، ومن غير ما نخلطوا السكر لين يتكرمل. بعد ما يتكرمل نزيدوه مغرفتين من الخليط اللي عملناه، نخلطوه باش تعطينا couche مزيانه، ونصبوا بقية المهلبيه، نخلوها 7 دقائق تطيب، وبعد نخلوها تبرد بالباهي بالباهي مدة ساعتين ولا أكثر. نقسموها بالطول ونلفوها ونقدموها مع شوية فستق، وهكا تكون حاضرة ياسر بنينة. ننصحكم تجربوها وصحة وبشفاء.